أمسية جديدة من أماسي كوف القلعة البيضاء بحضور كوكبة جميلة من الشعراء والمنشدين، ونبديها بدارنا. فرعت وتحفيت من جان خطار، بوقت كان الضيق شم الهوى قدار، والحسن لو وياي يغدي الوضع زين، والحسن لو وياي يغدي الوضع زين، كاسا لبت خطار منصحني الحسين. الكلمات الجميلة انطلقت من شاعرها المبدع بشار الأسمر. أنا وأنتم وأول المشاركات الشاعر ذب جقارتك ضياء رعد يتفضل موفقا. أخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، إن شاء الله عيد مبارك. بداية للأصدقاء، يا صديقي أطلق علي الرصاص ولكن لا تتكلم وراء ظهري، فالرصاصة أهون على قلبي من كلماتك الجارح. إذا راد تمر أصعد لي فوق، وقبل ما يحكي إيدي تعب الإسلال، أسد اذني من سمع يقول مو زين، وإذا سألونا قلهم كل شي ما قال. إذا من عين طاحش تسوى العيون، وشد في ايدي السما لو ماكو الهلال، اشوفه بعيني بايق منه ضحكات، واقلهم الله لي انفصلت فصال. الما يسوى التعب لا تتعب وياه، وشي في ايد الدعاء للرب تمثال. مو شغله الثقل وتحمل المتون، بس وجوه ربع صار نثقال، لو بالجر تجي ما تعب لسان.